السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من مركز الفني خدمة الديزل لإصلاح وربط ترمبات ورشات. النهارده أنا معايا شوية مشاكل النهارده الخميس يا جماعة اهوت، وعنواننا القاهرة نزلة بصوص الطريق الجديد شرارة أمام عمارة الحاج أحمد خيش أهي. أنا في وش العمارة دي يا جماعة، تمام، عشان طبعا في ورشة تاني بنفس الاسم وأنتوا فاهمين بقى يعني الدنيا وكده. النهارده الخميس يا جماعة، طبعا تعالوا أعرفكم ايه هي المشاكل. العربية دي جاية من السويس والجامبو دي جاية من المنصورة. تعالوا نعرف مشاكل العربيات ايه دلوقتي ونعرف الدنيا فيها ايه. انا زي ما انتوا طلبتوا مني كذا مره قبل وبعد، واللي بيخليني والله ما اصورش اليومين دول ما بقاش عندي فضا ان انا اصور. تمام، ادي يا جماعه الدبابه 99 حله ترومبا اهي، تمام. دي حله ترومبا اهي ورشاشات. هقول لكم برده حله ترومبا ورشاشات. طبعا دي كانت جايه لي رعشه في الصالونسي جامده قوي ودخنه ومفيش سحب، تمام. وادي الجامبو التلتين حله برده ترومبا ورشاشات اهي، دي جايه عماله تعمل بتسكعها وشغاله ثلاثه، تمام. ومعانا الجامبو اهي برضه حله ترومبا اهي اللي من المنصوره اهي، تمام. حله ترومبا ورشات وعني ومعمرها من 4 اشهر وكان حلها من 4 ايام، بس الكلام ده مش عندي طبعا. عمرها وبرضه مشكلته دخنه وقله سحب وموته في المطار. وادي الترومبا طبعا احنا جوه اهي على البنك اهي، تمام. وادي الرشات بتاعتها اهي عمرها. اوعى يا ابني كده، طبعا احنا زي ما انتم عارفين ديزل مصر ما بيشتغلش غير اصله بس. فاني اصل يا جماعه اهي، تمام. 4 فواني همك هيتغيروا. طبعا احنا شغلنا اصلي، انت بقى بعلمك عاوز تركب صيني تركب اصلي، فطبعا ده كله يبقى بعلمك، تمام. امسك كده وايدك من على الزرار، امسك من هنا كده. طبعا اخواتنا، تعالى يا ابني، تعالى يا ابني. اخواتنا طبعا مشرفونا، جاي لنا من السويس بلدنا الثانيه، وربنا يبيض وشنا معاك. كان ايه مشكلتك يا هندسه بالعربيه؟ العربيه بتدخن واحنا جايين لك من السويس على سمعتك. ان شاء الله ربنا يبيض مشي، وان شاء الله تطلع مننا احسن مما انت جاي باذن الله. طبعا عربيه جايه لنا من المنصوره اهي. مشكلته طبعا زي ما انا قلت لكم يا جماعه، عربيه بتموت في المطلع. خد بالك احنا جايين لك على السمع، حطوني في الفيديو والله على السمع وعلى الناس ما بتقول. ان شاء الله ربنا يبارك وشنا معاك. طبعا كل مشكلتك العربيه بتموت في المطالع ودخنه ولسه معمرها معمر اهو، وانت بتقول لي ومغير ديسكو اسطوانه وبرده هو نفس العيب. يا جماعه عاوزين نركز في حته الديسكو والاسطوانه دي، ما تغيرش ديسكو اسطوانه في الجامبو بالذات غير لما تبص على الترومبه. مش شرط عندي في اي حته، الترومبه والرشاط اكتر حاجه بيموتوا العربيه، و99% و85% بالعربيه لما بيع رشاطه مش مظبوطه نفس الكلام. فالنهارده اللي يخليك تحل ديسكو اسطوانه وتجيب ديسكو اسطوانه، لا، 10 ده عند اي حد بتاع ترومبات هيطلع الترومبه يكشف عليها ويقول لك الترومبه تمام، كباس مش مسلخ زي ما انا بوريكم كل مره، خلاص انت من نفسك قول له قفل. مسلخ انت من نفسك قول له غير، اللي ممكن طبعا يكون هو مش مقتدر او خايف يقول له ايه غير. فلو الكباس مسلخ غيره، انا اللي بقول لك غيره على مسؤوليتي. لو في حاجه تعالى قول لي يا استاذ احمد انا اتفرجت على الفيديو بتاعك، تمام، اطلع ركب بدل ما انا اتفرجت على الفيديو بتاعك وغيرت الكباسات وهو نفس العيب. فالكباس يا جماعه طالع مسلخ، هات كباس كده يا ابني مسلخ مسود غيره، لان ممكن الصنايعي طبعا يخاف يقول لك غير ويرجع العربيه ما تسحبش تعمل معاه مشكله. فطبعا يا جماعه زهو، تعالى كده قرب عليا اهو، الكباس ده اهو بدل تسلخ كده تغيره، وانا اللي بقول لك غيره. في اي مشكله تعالى لي وانا يا عم اظبط لك الدنيا من غير اي حاجه. انتظرونا ان شاء الله بعد ما نخلص، هنعمل لكم فيديوهات العربيات ديت بعد ما نخلص باذن الله، واوريكم طبعا الصلنسيه والرعشه، وانا اوريكم 99 زي ما انتم بتشوفوا يا جماعه. بعد ما خلصت الدبابه والجامبو، طبعا الجامبو التلتين لسه ما خلصناش، طبعا عندنا ضغط شغل وهنودي فيها عربيه بره اهي. تعالوا مع بعض كده اما افرجكم كده على الدبابه. امسك هذا، ادي الدبابه يا جماعه جايه لنا من السويس ايوه، شايفين؟ بطل يا استاذ حسن ودور، فك ايدك عشان ربنا يفكها. ايوه كده، ادي يا جماعه اهي. المس المفتاح يا باشا زي ما انتم شايفين، قايمه ولا الله اكبر ولا رعشه ولا عزه ولا الكلام ده كله. امسك كده يا ادم، بطل ابو علي. جالنا قرب بقى الناس بيك يا باشا، جالنا منين؟ انا جاي من السويس، جاي على صيت الوسط احمد. الحمد لله. وبسم الله ما شاء الله كانت عندي العربيه بتدخن، دلوقتي ما شاء الله عليها ما بتدخنش. ايه اللي عملناه بقى في الترومبه والرشاط؟ ظبط الترومبه والرشاشات، فك اي حاجه فيها بايظه غيرها جاب جديد وركب بسم الله ما شاء الله. احنا يا جدعان تخصصنا ترومبه ورشاشات، ترومبه ورشاط بالظبط. يعني انا تخصص ترومبه ورشاط بس. لو قلت لي تكهات قلت لي دبريس، انا ما بعملش اكتر من الترومبه ورشاط بالظبط. عشان في ناس بتتصل تقول لي انا عندي ديسك واسطوانه
انا عندي مش عارف اماكن عاوز احلها، انا يا جدعان تخصصي ترمبه ورشاط بس، ما تعديش عن كده. قال الدبابه خلصت اهي، وتعالى بقى نخش الجامبو ده كده حكايه. تعالى يا كوكو تعالى. لف من هناك يا ادم كده من جوه، ارفع ايدك فوق، دور كده يا باشا الجامبو، روح يا ادم لف قدامي كده. ده الجامبو يا جماعه، دي الجامبو دي بقى بص زي ما انت شايفين، الله اكبر ايه، ولا رعشه وقعد كوبايه ميه يالا، ولا هزه ولا اي حاجه. اقسم بالله الراجل ده يا جماعه تعب فوق ما تتخيلوا. تعالى كده قرب عليا يا عم الحاج، تعالى كده. الراجل ده تعب، هو يقول لكم بقى انا عملت ايه وسويت ايه، وانا طلعت جربت معاه بنفسي. قول بقى انت عملت ايه، عشان انا حتى حاسك كده اقسم بالله كان وشه الصبح كان يعني استباعته كانت حلوه. الحمد لله لفينا كتير ودخنا كتير، والحمد لله اللي احمد هو اللي ظبطها. عمر وحل التروما مرتين ثلاثه. انت جاي منين؟ عملناها، حطيناها على التيست مره واثنين وثلاثه واربعه، وفي الاخر كل واحد تلكيكته ديسكو اسطوانه. العربيه بس سحب عشان ديسكو اسطوانه، ابقى معمر ترومبا عشان خاطر السحب والدخنه، يمنع لي الدخنه، الاقي الديسكو الاقي السحب مفيش. انت تعبان اقسم بالله. انا حاسس ان هو كان يعني بص والله خلاص انا كنت خلاص والله العظيم بفكر ابيعها، والله بفكر طب ابيعها لما خلصنا. لا الحمد لله. انا ورا طبعا دي كلها تسير ربنا يا جماعه زي ما انتم عارفين، وكلها يعني احنا سبب، والحمد لله عشان من الواحد بيعمل ضميره. اصلي سيني استراد، فربنا هو في الاول والاخر تسهيل ربنا. احنا كصناعيه يعني لا مؤاخذه في الكلمه احنا سبب، بس هي حته الضمير وحته الفنيات بس. ولو الراجل اللي قفل الترومبه اول مره هو مقفل تمام، بس في ظابطه بيبقى في ال 112 في السحب يا جماعه بتختلف، وصنايعي عن صنايعي بيختلف. فاحنا ما بنعرفش نبوظ في شغل حاجه، والراجل مقفل كل حاجه اصلي بموارد الله، بس التقفيل غلط، التقفيل والظبط هو اللي كان غلط. فتعالوا مع بعض كده، والعربيه كانت جايه فيها رعشه وهزه، وهو يحاول لكن خلاص يعني انا مش عارف هو كان، انا كنت حاسس بيه. صراحه انا سبت الشغل كله اللي عندي وربنا قدرني يعني وخلصت. حتى عم الحاج اهو، تعالى كده بقى عم الحاج دخل لي جوه. بقالنا سنتين والله، وفعلا كان هيبيعها، كان ناوي يبيعها الشهر ده بس لولا بقى الظروف بقى وقعتنا فيه. الحمد لله. دور يا هندسه كده على اذنك. جزاك الله خير. دور يا باشا كده على اذنك. طبعا احنا بعد ما نخلص الجامبو كانت جايه الله اكبر زي ما انتم شايفين اهو العربيه اهي. طبعا يا جماعه الجامبو لو في اي حاجه الكوبايه دي تقوم واقعه. يعني الاول كانت جايه اصلا الكوبايه دي تحطها عليها تقوم واقعه. ليه؟ انا وبعد ما نخلص ساعات بيبقى في كباس رامي زياده، كباس مش مظبوط، وادي الكوبايه مليانه اهي. يعني انا الحمد لله شغلي قدامكم زي ما انتم فاهمين. مركز فني خدمه ديزل لاصلاح وربط ترومبات ورشات، عنواننا نزله بصوص القاهره، طريق جديد شراره. احلى مسا عليكم.